شايف نعم. صوتك شو حلو هيك؟ أنت عم تحكيني 100% توني صوتك كتير حلو، كون طبيعي be نعم. yourself. بده ينتبه اهم. لكل المهارات الأخرى، يعني بده ينتبه للطبقة، بده ينتبه اهم. لقوة الصوت. وغرقت العبارة وعلى متنها 466. دورة تركيز الصوت والإلقاء عن بعد تسمح لك إذن باكتشاف مقومات صوتك تساعدك على تطوير الإمكانيات الخاصة به، وتمكنك من رفع قدراتك الصوتية فيما يتعلق بالتأثير والإقناع. إذا أردت أن تكتشف صوتك وتخطو خطواتك الأولى في هذا العالم المليء بالأسرار، دورة تركيز الصوت والإلقاء عن بعد لمعهد الجزيرة للإعلام هي المفتاح. معهد الجزيرة للإعلام أفضل وجهة للتدريب الإعلامي.